هذا وليدنا ايوب اسحاق اللي قال خونا صبحي، قال له اني حاب نشوف عمو فتحي الصافي محبوب الجماهير. اي ان شاء الله باذن الله ما نخليهوش في خاطره، وهذا الاسبوع راح نزوره ان شاء الله، نهار الجمعة راح نزوره باذن الله. نهار الخميس رايحين لولاية وهران نباتو، والجمعة مور العصر ان شاء الله رايحين ولاية مستغانم الحجاج عند خونا قادر صبحي باه نشوفوا وليدنا اسحاق ايوب اللي هو العام اللي فات بعثوا لي باه نروح نزورو حب الدراجات باه نشوفوه، اللي هو مسكين مريض احتياجات الخاصة، مسكين عنده ذراعه مسكين مريض منه. ايام ما كتبش المكتوب رحنا باه نروحوا ليه العام اللي فات. ان شاء الله هذا الجمعة باذن الله انا رايحين ليه. خوتي اللي حاب يجي يدير الواجب وجاب الخواطر، خوتي مرحبا بكم وراح تشرفونا بحضوركم وربي يحفظكم ان شاء الله. حاجة باه تفرح هكا طفل صغير حاب يركب في الدراجة عندها قيمة كبيرة عند الله. راني خادم له، شوفوا الله يبارك، خدمت له تريكو، هذا خدمته له من العام اللي فات وما قدرناش ربي باه نروحوا ليه، وان شاء الله باذن الله هذا المرة رايحين عنده ان شاء الله باسمو كل حاجة. نروحوا نديروا جبر الخواطر واجركم على الله. خويا قادر السلام عليكم. السلام عليكم، كي داير اخويا؟ اخبارك؟ راك مليح؟ صحتك لاباس؟ على سلامتك. والله قال لاباس، والحاجة راهي مليحة. والله في نعمه. سؤال عليك خويا ربي يحفظك. انا عيطت لك على اسحاق يعقوب. وهذا اخبار شباب وبارك الله فيك يا خويا، وهذه حاجة شابه راك دير فيها جبر الخواطر. خونا اسحاق ايوب راه متمني يشوفك ويركب معك. بارك الله فيك. ان شاء الله مرحبا بكم. خونا قادر باذن الله نهار الخميس راح نباتوا في ولاية وهران، ونهار الجمعة مول العصر ولا كتب ربي رانا نجوا لك مستغانم الحجاج باذن الله، خضراء باذن الله. مرحبا بكم، مرحبا بكم كامل ان شاء الله بربي. بارك الله فيك. بارك الله فيك. وصل السلام، وصل السلام الحاجة بزاف بزاف. هيا السلام عليكم، بارك الله فيك، على خير. صحيت مشكور، صحيت الله يحفظك، تحياتنا. خاوتي هذا هو ايوب اسحاق وليدنا، ان شاء الله اللي انا رايحين ليه باه نفرحوه. ايوب اسحاق صديق خونا محبوب الجماهير. لا بعثوا ليه الدمعة طيحها المسكين. ولظروف يعني خرجت عن نطاقنا وعن نطاقه. لا عندي مازال عندي اتصال مع خونا فتحي صافي ذوي الاحتياجات الخاصة على كل حال. هذا يعني الطفل الصغير هذا البرهوم يحب الدراجات النارية ومعشوق فتحي صافي. طاقونا فتحي صافي باش يشوف خونا ايوب، يعني بالصدفة كان فايت على المحل تاعي، جا عندي يعني وشوف حب الدراجة وحب الياماها. ان شاء الله ربي عن قريب. ان شاء الله ربي يقدرنا ان شاء الله خاوتي، وباذن الله نهار الخميس نتلاقاو مول العصر، نصليو العصر في البومبا تحت مسقيده ونتكلوا على ربي.